باقا كتقلبي على السلام الداخلي، ما حشمتيش. هذيك الطرومبيه، السلام الداخلي ماشي ديالي وماشي ديالك، ديال الانبياء والمرسلين. اما حنا كنقلبوا على الطمانينه، النفس المطمئنه. هادشي اللي قال لنا الله سبحانه وتعالى: يا ايتها النفس المطمئنة ارجعي الى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جناتي. سلام عالي جدا، هو مرتبه بحال واحد الانسان اللي قلتي ليه هو في درجه ديال التانيب ولا في الخوف ولا في الغضب، وتيقول لك انا بغيت نكون في السلام. الحياة مراتب، والمشاعر ديالنا كلها درجات. ما يمكنش نجي نطلع لواحد الدرجة فوق السطح وانا مازال ما دزتش من الاولى والثانية والثالثة والرابعه. التأنيب معناه انك انت محتاجه بزاف ديال الوقت باش تطلعي على الاقل تحسي غير بالغضب، وملي تطلعي تحسي بالغضب غتعطلي واحد شويه، تطلعي تحسي بالملل، من بعد ديك الساعة تقدري تحسي بالاحساس ايجابي. ولكن باش تجي تبقاو تقول لي دقه واحدة تقولي لي السلام الداخلي، هذيك الطرمبيه جمعي راسك. باقا عندك الفرصة تحضري معنا ال master class نهار 30 ابريل ان شاء الله مع 9 ديال الليل. الا كنتي مهتمة كتبي في التعاليق طرومبيه وغادي يوصلك الرابط في الخاص.